حكي. حنا مقابلين غير الضحك حنايا، الحمد لله عائلة ضحوكيه. هذا السي قابيل الحراق. الله يخليك السي لطفي، هاد كلمة الحراق راه ما كتعجبنيش. ياك. السي قابيل بركة ما عليك. بيناتناش الكلفة، ما كايناش الكلفة. ما كاين كويس حتى ديالها مشكل. تايسير. بارك الله فيك. بينا النظيره ويلي ما كاين لا حلوة لا والو، ناشفة. اللوز تقادها مربوح. لا ما كاين حتى مشكل، ما كاين حتى مشكل. على مشكلته. اسيدي غندخلوا للمعقول، ما كاين بارك عاد كويس ديالها تاي. يلا سيدي سمي تبارك الله عليكم. تفضل بسم الله. يا بسم الله. بسم الله قبل علينا بسم سيدي الله. قبل مؤمن وما وجه قبل علينا. نعم سيدي، ما تكون على خاطركم. دابا الوالد السي قابيل غادي يتفاهم معاك على بشحال غادي يحرقني، بشحال غادي يحرقني. اسيدي ما كاين حتى مشكل، انا رانا جايب المنيو ديال الحريق. الله يخليك بلا ما تورينا المني، ادخل معنا مباشرة للثمن. الله يجازيك بخير. حتى شي مشكل. يا سيدي بسم الله. ما كاين حتى مشكل، ما تكون على خاطركم. الحريق راه كاين بعده طرق. نعم سيدي. وكل طريقه راه بالثمن ديالها. دابا الله يخليك تبدعينا من الطريقة وقلنا الثمن شحال. ايوا عندك اسيدي احسن طريقه. نعم. وهي كيمشي الحارق بالطيارة وبالفيزا. مزيان. مزيان مزيان. وبشحال الثمن؟ 6 المليون. 6 المليون؟ بزاف. لا لا بزاف بزاف، لا بزاف على الوالد عاوتاني بزاف 6 المليون. ما تكون على خاطركم. شوف شي طريقه اخرى كويس. اييه ماشي طريقة، كاع الطرق عندي، ما تكون غير خاطركم. حاجة مرفوقه في الثمن. كاينه 5 المليون كيمشي في الطيارة بالحق في الباليزه. وهيلي في الباليزه وب5 المليون. بزاف. لا لا إله إلا الله. لا سي هابيل بزاف. لا قابيل. قابيل وراه كاع سي قابيل. جوج هما خوت قابيل. كاينه 4 المليون كيمشي في الباخرة. أيوة. بالحق في الفريغو. اويلي ويلي مسلم الكفر. ماشي مشكل نتكوفر، هي نوصل حي، هي نوصل. لا بزاف. ايوا 3 المليون كيمشي في الباخرة مجرور، يعني الباخرة غاده وهو شاد في الحبل. لا لا لا، هاد الطريقة ما يمكنش ولدي يديرها، لانه لطفي ما كيعرفش السي باحه. كاينه الفلوكه كيمشي في الفلوكه وكاين 2.5 الفلوكه غاده هو تبعها كيعوم. ولاية يغرق؟ لا ما غاديش يغرق، وحتى الا قلنا عيا غيطلع للفلوكه يستراح ويعاود ينزل يعوم. لا لا وجوج المليون. لا غير ديال جوج الله يرحمه. ايه ما كاين حتى مشكل. ايه ما تكون غير خاطركم. يلا سيدي سمي الله. هاد 2 المليون اسيدي كنوريوه الطريقة وكنقولوا ليه راه الخزيرات. هي فين هي؟ ياك شفتي داك الضو؟ هي شافو. ايوا سير نيشان. سير اولدي نيشان دابا. لا الخزيرات راه الضو، سير نيشان. ايوا ما تكون على خاطركم. ايوا سيدي الله يجازيك بخير. بارك الله فيك. نعم اسيدي ما تكون على خاطركم. ايوا ما تا السي هابيل ما يكون غير خاطرك ان شاء الله. قابيل. اجي بعدا شكون اللي قتل، واش قابيل ولا هابيل؟ سولو هو اللي عرف. ايوا السي قابيل اخويا انت باين عليك بانك نعم اسيدي بانك شفار مجرم. شفار. عطيني عندك واحد الحجة.